السلام عليكم زلف اللاوين، نتمنى تكونوا كامل بخير وتلقاكم لا فيديو تاع اليوم كامل مهنيين. على بالي طولت عليكم بزاف بزاف بزاف، بصح معليش راني وليت وما جيتش يديا فارغين، جيتكم بوصفه بزاف هايله وبزاف منكم اللي يستناو هاد الوصفه وبزاف منكم اللي يحبوها. شاركت معكم ديجا فيديو تاع وصفة كعك النقاش في القناة تاعي، بصح المرة هذه عاودته ودرته لكم بالتفصيل وبدلت شوية في الوصفة. دوك راني نعتمد هاد الوصفة صراحة يجي بزاف بنين، يجي مبسس ويدوب في الفم، ما عندي ما نقول. تبعوا لا فيديو وكملوها للاخر وتبعوا الخطوات للاخير، نتمنى تجربوه وينال اعجابكم. بسم الله نبداو الوصفه تاعنا ونشوفوا المقادير. الحاجه الاولى هنايا نبداو بالشربات، الشربات اللي نجمعوا بها العجينه باه نخليوها تبرد. هنايا عندي كاس تاع السكر، كاس تاع مزهر، وعندي زاز تاع 2 حبات قارص. في كسرونة ندير الكاس تاع السكر وندير الكاس تاع المزهر وندير الزاز تاع القارص ونحطهم فوق النار، نخليهم يغلو 10 دقائق حتى يذوب هذاك السكر مليح. نخليوه حوالي 10 دقائق، نطفيو عليه ونغطيوه ونخليوه يبرد تماما. لازم الشربة تاعكم تكون باردة. انا بعد ما بردت الشربة تاعي نروح نصفيها ونروح نخدمو بيها. المقادير تاع العجينة واش عندي شربات اللي درناها مع بعض، وهنايا عندي بين السمن ولا مارغرين 500 غرام بين سمن ولا مارغرين، يعني عندي 250 غرام مارغرين و250 غرام سمن. عندي كيلو تاع فرينة، لافاني وقرصة تاع الملح ومغرف صغيرة تاع الخميرة. انايا يعني درت معكم كيلو تاع فرينة. راح نديرو الفرينة هذيك، يعني الفرينة سيو تستعملو نوعية مليحة، ماما ولا سفينة ولا انا ما لقيتش لقيتها غير هذه، بصح هذه مليحة ثاني. نديرو الكيلو تاع الفرينة ونديرو لافاني والقرصة تاع الملح مع مغرف تكون صغيرة تاع الخميرة. خلطوا المقادير مع بعض نروحو نبسوهم. هنا قلت لكم درت 250 غرام مارغرين و250 غرام السمن، ماذا بكم يكونوا يعني ما تذوبوهمش، يكونوا على درجة حرارة الغرفة. بصح انا السمن تاعي كان شوية يابس ومن بعد ذوبته. نبسو العجينة تاعنا مليح، بسوها مليح يعني حتى تدخل الفرينة هذيك مع ليدام مليح مع بعضهم باش نلموها باش شربت. هنايا حطيت لكم مقادير مضبوطة، يعني الكيلو تاع الفرينة مع 500 غرام تاع ليدام بين لا مارغرين والسمن. وهنايا الشربات عندي الكاس هذاك يرفد 250 غرام، يعني الكيلو تاع الفرينة يدي لكم 250 غرام تاع الشربات. نديت لكم مقادير مضبوطة. نلمو هنايا العجينة تاعنا، ما تعجنوهاش لموها برك. هنايا في الاول تجيكم العجينة جارية، تحسبوها يعني جارية، بصح ريحة تشرب، الفرينة تشرب والسمن يشرب، ما تخافوهاش. شوفوا هنايا ميمسي رطبة بصح زدت لها هذاك
الشربات درتها كامل. هنا تجيكم تقولوا راهي جارية بصح نورمال، دوك تشوفوها كيفاش تشرب، تخلوها ترتاح شوية. شوفوا كيفاش شربت. انا بعد ما كملت العجينه تاعي كامل، شوفوا القوام تاعها كيفاش يجي رطب وتجي مبسه، تجي هايله. لازم لاباط تاعكم تكون هكذا. نخلو العجينه تاعنا نديروها في ساشي ونخلوها ترتاح على الاقل 4 سوايع، ولا خليوها ليله كامله. هنايا انا كنت في الليل درتها في الليل وخليتها ترتاح حتى غدوه من داك، يعني ما تشكلوهاش تمتم، على الاقل 4 سوايع لازم ترتاح. وهنايا بعد ما ارتاحت العجينه تاعي، انا عندنا الغرس نقولكم كيفاش ديروا الغرس تاعكم باه ما يجيكمش يابس باش يقعد لكم طري. انا كنت حابه نشارك معكم طريقه، بصح كان عندي كميه كبيره انا نشري كميه كبيره ونديرو على ضربه، كل ما نسحق نجبد دايما نستعمله. هنا الغرس لازم تفوروه، كي تشرو الغرس تاعكم فوروه، نقيوه مليح وعجنوه بسمن. ذوبوا شويه سمن وعجنوه بالسمن. الغرس تاعكم لازم يتفور وتعجنوه بسمن ولازم تنقيوه. هذه هي الطريقه اللي نستعملها. انا شكلت معكم حربوش باش ندير معكم الطريقه. دوك نروحو نبداو نشكلو النقاش تاعنا، نوريلكم الطريقه كيفاش نديرو. شوفوا لاباط تاعي كي ارتاحت كيفاش راهي مازالها طريه، ما تسحقش تزيدوا لها والو. شوفوا كيفاش راهي هايله لاباط. لازم ترتاح، يعني السر تاع النقاش لاباط لازم ترتاح. انايا كي راهي مبسه خطرات لصقت لكم في البلان دو طرافاي، واش ديروا عاونوا روحكم بشويه فرينه باه ما تلصق لكمش، باسكو لاباط راهي طريه. نحني هنايا ما عندي ما نشرح، الصوره راهي تهضر. المهم قلت لكم السر هنايا تاع النقاش هي لاباط. كي تنجح لك لاباط خلاص النقاش تاعك راه ناجح. انا هذه هي الطريقه اللي نستعملها. كل واحد طبعا على حسب الطريقه تاعو، كل واحد كيفاش يديرو. انا الطريقه هذه مساعدتني بزاف، شحال من خطره نروح نعاود لا روسيت ونشوف وصفه عند كاش وحده تعجبني ولا نروح نجربها ما تساعدنيش، نعاود نبدل زعما الحاجه ما تساعدنيش. انا معتمده بهذه الوصفه وان شاء الله جامي نبدلها. صراحه تجي هايله ومساعدتني في الخدمه. أنا نكمل الكمية اللي عندي كامل بهاد الطريقة، يعني ماشي تروحو
تخدموا بالحبة وتنقشوها ومن بعد تزيدوا حبة وتنقشوها. ديروا الكمية اللي عندكم كامل ومن بعد نقشوا على ضربة. وكي تروحوا تنقشوا يعني النقش تاعكم لازم يكون ثاني مرتاح، لازم هذوك اللي شكلتهم لازم يكونوا ارتاحوا، يعني بداي نقشي من الحبة الأولى خلاص اللي درتي، يعني لازم تبداي من الحبة الأولى تكون ارتاحت وتساعدك في الخدمة وتنقش لك مليح. صراحة النقاش يتعب بزاف، فيه التعب ويحب الجهد ويحب الوقت، يحب بزاف الوقت، يعني لازم ديريه بغرضك وديريه بحب، ماشي تلكيدي كي تلكيدي فيه ما يخرجلكش. يعني بعد ما شكلت كامل الكمية اللي عندي بهذه الطريقة نروح نبدا ننقش. وهنايا أصعب مرحلة في الوصفة، هنايا كي تروحي تنقشي ابداي من الحبة الأولى خلاص اللي شكلتي وروحي، يعني تبداي من الحبيبات الأولين باش يساعدك في الخدمة ويجيك النقاش تاعك متحوف. هنايا نستعينوا بالفرينة باه ما تلصقلكش، قلتلكم لاباط مبسسة يعني باه ما يفسدلكش النقاش تاعك. وهنا ما حبيتش نسرع لكم في لا فيديو باش تشوفوا طريقة النقش سيد، ديروه رقيق وديروه بغرضكم، ما تتقلقوش. اذا تقلقتي ولا خطرات يقلق بزاف، يحب يعني لا باسيونس، يحب الوقت، يحب الجهد، يحب تكوني اليز، يحب تكوني شغل تقعديله ماشي تروحي تليكيدي وخلاص. هنايا وريت لكم الطريقة، ما سرعتش الفيديو باش تشوفوا كيفاش راني ننقش. قلت لكم النقاش صراحة يتعب بزاف بزاف ويحكم الوقت، يعني لازم تنقشوها بالحبة وديروها متحوفة وديروها مليحة. وهنايا كي تنقشوه تاني تخليوه يرتاح، يعني ما تطيبوهش تمتم، لازم النقاش تاعكم كي تحبوا تطيبوه لازم يرتاح على الأقل 2 سوايع، تخليوه يرتاح تماما ومن بعد تروحوا تطيبوه. أنا زدت معاكم حبيبات، لازم ديروا بهذه الطريقة باش يجيكم على حبة، والنقاش تاعكم لازم ديروه رقيق، وخيروا النقاش اللي يكون مليح. أنا زدت درت معاكم حبيبات باه تشوفوا كيفاش راني ندير. نتمنى تكون الطريقة واضحة وفهمتوها. صراحة يتعب بزاف بزاف بزاف، أنا نحب الخدمة تاعو، نحب بصح يتعب، لازم ديري كمية قليلة باش يعني اللي حابة تجربو تجرب برطل تاع فرينة هكذا باش يعني ما يقلقكش باش ديريه بغرضك. وهاد الكمية تاع كيلو باش نقولكم شحال، والكمية هادي تاع كيلو فرينة يجيكم حوالي 40 حتى 42 حبة، أنا تجاوني 42 حبة. والحبيبات ملاح كبار، يعني يجيكم قلت لكم حتى 42 حبة، مهم حوالي 40 حبة هكذاك بالذات. هنايا بعد ما كملت الكمية اللي عندي كامل، كملت نقشتهم كامل، دوك نروح نخليه يرتاح. تقدري تخليه يرتاح ليلة كاملة غدوة من داك طيبه، يحب يرتاح بزاف النقاش، يحب يرتاح يعني فيه خدمة بزاف ماشي حاجة تاع تمتم. ولا خليه على الأقل 2 سوايع حتى 4 سوايع وروحي طيبيه. هنايا بعد ما خليته ارتاح حوالي 4 سوايع، انا ما خليتوش بزاف كنت شويه مزروبه عليه، طيبيه من تحت وعاوديش عليه من فوق حتى يحمر. واللي عندها فور فونتيلي تشعل من تحت وخلاص. هذا هو النقاش تاعي، هذا هو الشكل النهائي. نتمنى تجربوا الوصفة ونتمنى نكون ما هدرتش بزاف ما كسرت لكمش راسكم ونتمنى تكون الوصفة واضحة، واللي عندها اي سؤال ولا اي استفسار تخلي لي كومنتير وراح نريبوندي لكم بالواحد. هنا راح نقسم لكم حبة باش تشوفوا القوام تاعه كيفاش خرج مورق وخرج بزاف بنين صراحة، ماشي حلو بزاف، جا بزاف بنين، جا طري، جا يدوب في الفم، ويعني الصورة راهي تعبر وحدها. ونتمنى تكون
الوصفة تاعي مفهومة، واللي ما فهموش أي حاجة نخلي لكم الانستغرام تاعي قطو تمازيغ، دخلوا ابونيو وسقسيو على واش تحبوا راح نريبوندي لكم، وثاني رايحة نخلي لكم الوصفة مكتوبة في صندوق الوصف. هذه هي. وعلى الغرس كاينين بزاف من الناس يقولوا لي يجينا الغرس يابس، ما طيبوش النقاش تاعكم بزاف، يعني ما تخليوهش مدة طويلة في الفور، لازم الفور تاعكم يكون مسخن من قبل، لازم يكون سخون، ما تخليوش يطول بزاف على بيها يبس الغرس. هنا نكون كملت لا فيديو تاع اليوم، نتمنى تعجبكم ونتمنى تشاركوني واستنوني في وصفات واحد اخرين. نخليكم في امان الله، تبقوا على خير، باي باي.